السلام عليكم كبيدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادا بكم الدوار. انا غادا الدوار، محتاجه شي اخرى تما غناخذها ونديكم معايا تشوفوا. المهم الصراحة كنت غادا لبلاصه واحدة اخرى، باغا شي حاجة ديال هذا، ديال الطين، ديال الفخار، ما كتبش. المرة الجاية نمشي ونديكم معايا. اليوم جيت غير الدوار، هو اللي قريب ليا باش ما يشد لياش الوقت طويل، حيت ما عنديش الشغال، شي غرض غنقضيه وصافي. وانتم معايا. المهم الكمامة عذبتني، انتم معايا. يلا نمشي. طواجن من الاولين شنو؟ ها يلا زيد نمشي نشوف. دجاجات يا اوه عرفتوا يا البنات، شمس غير وصلت للدوار وقشعات موالي الشوايه، موالي الحوت. ايوا وجلست علينا ناكل ناكل الطريق كاملة. حنا مشينا، قال لي طريق نسبقوها نشوفوا هكا موالي سميتو ساعة، لقينا عامر سيد واحد كناكلو عنده تما، لقيناه عامر صافي. قلنا نمشيو نضربوا واحد الدورة خفيفة وندوزو عند السيد اللي كنتقداو من عنده داكشي ديال الطين، ناخذ شنو خاصنا ونخليوه عنده ونمشيو نوكلوها، نرجعو نهزو الثقال. المهم هنا درنا واحد الجولة خفيفة. حنا السيد واحد اللي كنتقداو من عنده الله يعمرها دار، كيصاوب في الاثمنه ونفس الوقت كيعطيك الخاطر وكل شيء. صافي ضربنا واحد الدورة هكا خفيفة، عاد غادي نرجعو عنده. خلاص ما بقاش الدوار كيف كان شحال هادي، من بعد ما حولوه لهنايا لهاد البلاصة هادي، الدنيا خاوية، غير المساك اللي باقيين كيترزقوا الله وصافي. يعني ما بقاوش الناس بزاف. كان تبارك الله كدور كتلقى عامر واحد البلاصة عامرة بالفخار، وكتلقى الرخاء على هاد الوقيته هادي اللي ولاو غير قلالين. والله يسهل لهم ويسهل على الجميع. صافي درت واحد الدورة خفيفة، هانتوما نخليكم معاها وما تشوفوا حتى شي قنت. عندي ليكم شي حويجات زوينين، خصوصا واحد السيد كيبيع داكشي ديال المنقوش، داك الفخار اللي منقوش، عنده موديلات زوينين. المهم ما تشوفوا حتى شي بلاصة. هنا البنات رجعنا عند السيد اللي غنتقداو من عنده، اللي قلت لكم ديما كنتقداو من عنده. الصراحة الله يعمرها دار. جينا الحاجة الرئيسية اللي مهمة اللي جينا عليهم، وهما ناخذ واحد جوج طواجن اللي يكون واحد متوسط وواحد كبر منه، ماشي الصغير كاع، المهم واحد متوسط وواحد كبر منه. المهم كاين انواع ديال الطواجن، ولكن الطاجين واحد اللي كيحمقني انا، غير هادشي اللي مزلج وكذا ومزوق وهاد الفيلم حديد كيعجبني داك الطاجين. ها هما غنوري لكم حتى نوصل ليه ونوريه لكم. المهم هذا اللي حدا طارق راه هو واحد معري واحد حداه، ما هادشي كيبقى هكا ديكور. المهم هذا فيه واحد البنه اللي غزاله غزاله غزاله. المهم جينا هنا كنشوفوهم، جيت قلت لكم ناخذ جوج طويجنات، واحد ليا واحد لماما، ما بقاوش عندنا الطواجن تهرسوا، والقصريات، القصريه د ماما تهرست الكبيرة اللي كنتجمعوا عليها من الجمعة للجمعة تهرست، وضروري ضروري القصريه اللي عندي وحده صغيرة ما كتقدش، داكشي علاش جينا ناخذوهم. صافي هنا كان طارق راه كيشوف الطواجن، كنشوفوهم هادو اللي كيحمقوني، كيعطيو واحد البنه كيجيو. المهم بالنسبة للطواجن عزلنا جوج، والقصريات ما لقيناش عنده داكشي اللي بغينا. قال لنا ان شاء الله يعني في نفس الاسبوع غادي يجيبهم وغنرجعوا عنده. المهم منين نرجعوا هانتوما غتشوفوا ان شاء الله شنو غناخذوا. المهم هنا غنخليكم مع الكماله ديال الجولة ومتمشيو حتى بلاصة. صافي ماما الزيتون كولي كولي خبز الزيتون حبة زيتون. ولكن خبز جلس ماما سنة شوف الكاميرا. سنة كان موفي. دابا كنا نشوف. صافي البنات من بعد طلعنا الحين بيعات ومشينا. المهم دزت مول 5 دراهم، نشوف شنو كاين شي حاجة جديدة، وكنت باغا نيت ناخذ شي حاجة من عنده. المهم نحاول ندير لكم واحد الجولة خفيفة وغنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف.